والحراك ترى في الفترة السابقة الناس كانت تقول نبي مشروع، احنا بنطلع معاكم بس احنا نبي مشروع. طول فترة الست شهور هذه ترى الناس ما هي قاعدة، اتكلم عن معظم شباب الحراك، اتكلم عن التيارات السياسية، اجتماعات شبه يومية على موضوع المشروع. والمشروع بإذن الله عن قريب سوف يرى النور وراح ينطلق. وانا راهن، يعني انا راهن ان الحراك لا ينسب لفلان او فلان. اليوم ابو سلمان انت تعرف والشارع الكويتي يعرف، اليوم سامي النصف احد المقربين من السلطة ايش قاعد يقول؟ قاعد يقول اتحدوا لمواجهة ما ادري شنو وكذا، وهو قبل سنة كان يقول عكس هذا الكلام. قاعد تقول عن علي الراشد اللي 3 سنوات يتكلم عن الحراك وينتقد الحراك، ايش قاعد يقول علي الراشد تصريحاته الان؟ تراهن عليه على هذه معارضه مؤقته. انا بوصل لك بس تراهنون عليها. انا بس بوصل لك الفكره. بس بعرف هل تراهنون عليها؟ انا ما بس بوصل لك فكره. اليوم سامي نصف هو انعكاس لمجاميع وراه، علي الراشد انعكاس. انا اتكلم ان حتى الشارع الازرق تحديدا اليوم تغير. الاحصائيه اللي طلعتها معاك في الحلقه السابقه ابو سلمان ترى حديث دواوين الكويت. اي نعم. اليوم الناس كانت في السابق تقول انا لا، انا ماني مع المعارضه، لكن لما انا ككويتي اشوف ان الكويت في ذيل قائمه دول الخليج على جميع الاصعده. منو السبب؟ لما قالوا المعارضه كانت اسطوانه مشروخه كان يطرحونها في السابق، ان المعارضه هي اللي سبب تاخير التنميه. 1.5 سنة المعارضه الان بعيده عن المشهد السياسي، شنو سويتم؟ وانا اكد على كلمه قالها، مو كلامي، كلام احمد الجار الله. قال يا سمو الامير انت وعدتنا في جلسات المبايعه ان الكويت في 6 شهور راح تكون نحو الافضل. احنا الان لنا 1.5 سنة والمعارضه بعيد عن المشهد. شنو سوت الحكومه؟ بكل اسف يطلع جابر مبارك ويقول ان الاشاعات عطلت التنميه. بالله عليك ابو سلمان، هذا نستأمن ابنائنا ان يكون هذا رئيس مجلس وزراء على الكويت بهذا التصريح؟ فلذلك انا اراهن ان العالم او الشعب الكويتي الان مستاء وينتظر انتهاء المشروع وراح يدعم المشروع. ليش؟ لانه قاعد يشوف الكويت باتجاه الانهيار، الكويت باتجاه الافلاس. اليوم في خبر عن طريق الراي، تصريح لوزارة المالية، تقول وزارة المالية الكويتية مو المعارضة أو ائتلاف المعارضة أو الأغلبية، وزارة المالية بتصريح اليوم بثته خدمة الراي الإخبارية، تقول إن كل المؤشرات تدل على أن هناك نتائج سلبية على الوضع المالي للكويت. يمكن يقصدون في زاوية وبدر أن زاوية اللي هي العلاوات الأطفال اللي تكلمنا عنها قبل شوي. لا الناس عارفين يا أبو سلمان، عارفين أن الفلوس الكويت الآن قاعد توزع يمين ويسار. والله ما في دولة، الأرجنتين، روح شمال وين ما تروح في العالم، الأرجنتين قبل شهر، دول الخليج قاعد يدعمون، دول الخليج تدعمها وتطلع عليك متفوقة عليك في السلم. كل مكان قاعد يوزعون فلوس. بس بوضح شغلة، مو بس برا، أنا اليوم لما كحكومة أجي أوزع الفلوس على الموالين، أعطي مزارع وأعطي شاليهات وأعطي المواطن البسيط مو حق بهذه الأموال. أنت لو تجمع 10 20، حتى موضوع القبيضة بس لو تجمع الأموال اللي استلموها القبيضة هذه أعتقد رقم أنا أذكر أن جمع ذاك الوقت. في النهاية في هدر. الشعب الكويتي قاعد يشوف أن الهدر للتجار، مناقصات التجار، وآخرها فضيحة أستاذ جابر اللي الآن في كلام أنه احتمال أنه يهدون يبنونه من جديد. يهدون كل شيء ممكن يسوونه، لكن يحاكمون جاسم شركة الخرافي لا يمكن. في كلمة أبو سلمان ومهمة جدا يجب أن تعيها السلطة. يقولون الشعوب تطلع من جوع، الشعوب تثور من الجوع وتغضب وتزعل إذا هم جوعانين، الشعب المصري وغيره. لكن أنتم الكويت مترفين، ما راح يكون يعني في عملية استياء كبيرة. لكن أنا بس أحب أوصل رسالة للسلطة إن صحيح إن الناس تطلع من جوع، لكن بعد الناس تطلع خوفا من الجوع. أنا مو جوعان اليوم، لكن احتمال باكر أصير جوعان. فلذلك أنا ما راح أنتظر حتى أكون جوعان وأطلع، لا أنا أطلع اليوم. إذا أشوف مؤسسات الدولة قاعد تنهار، إذا أشوف الجميع على جميع الأصعدة الرياضية الاقتصادية البنية التحتية كل الكويت في انتكاسة. اليوم احنا ما لنا خلاص
الا ان بعد المشروع هذا يتكاتف الشعب الكويتي على مشروع وطني، وندعم هذا المشروع وننتشل الكويت من الضياع. ابو سلمان، تصريح السفيره الامريكيه ما هو عبط، واربط تصريح السفيره الامريكيه مع تقرير وزاره الماليه اليوم تتحدث عن 2020 افلاس دوله الكويت. هذا موضوع خطير.